في قناة وي. هنستعرض مع بعض ليوناردو والصابون البشري. عند زيارتك لمتحف علم الجريمة في إيطاليا سيلفت انتباهك عددا كبيرا من الناس الملتفين حول بقايا قصة مخيفة خالدة في التاريخ الإيطالي لساحرة وصل بها الهوس لتحويل أجساد ضحاياها إلى قطع من الصابون. ولدت ليوناردو في عام 1894 في بلدة صغيرة تدعى مونتيلا في إيطاليا، وكانت ولادتها نتيجة اغتصابا تعرضت له أمها، وقد أجبرها أهلها على الزواج من مغتصبها لتجنب الفضيحة. فلم تكن ليوناردو تعني لأمها سوى ذكرى بغيضة سلبتها شبابها، فأصبحت ليوناردو وحيدة ومنبوذة من الجميع، وانعكس ذلك كله على صحتها، فكانت تداهمها نوبات الصرع من حين لآخر، وقد حاولت الانتحار مرتين خلال تلك الفترة، ولكن المحاولتين باءتا بالفشل، وفي كلا المرتين نظرت أمها باحتقار وقالت لها: أنا آسفة حقا لأنك ما زلت على قيد الحياة. وفي عام 1917 تزوجت ليوناردو بالرغم من معارضة أمها، وخلال زفافها اقتحمت أمها الغاضبة الحفل وألقت عليها لعنة أمام جميع المدعوين قائلة: أتمنى أن يموت جميع أطفالك. وقد تركت تلك اللعنة أثرا بليغا في نفس ليوناردو، وكانت دافعا رئيسيا لما ارتكبته من جرائم لاحقة. وبعد مرور عدة سنوات انتقلت ليوناردو إلى منزل جديد في بلدة كوريجوي في شمال إيطاليا، وهناك تبدلت أحوالها كثيرا، حيث افتتحت دكانا صغيرا واكتسبت شعبية كبيرة لدى السكان الذين لم يكونوا يعلمون شيئا عنها سوى أنها سيدة طيبة ومثابرة وربة بيت مدبرة تصنع الصابون في المنزل وتعد كعكا لذيذا. وقد مات لها 10 أبناء، كما أنها أجهضت 3 مرات حتى صدقت أن لعنة أمها قد تحققت. وقد لجأت بعد ذلك إلى عالم السحر، حيث تعلمت كل شيء عنه من السحرة وتعمقت فيه بشكل مرعب. ولم يكن لديها سوى 3 بنات وولدا، وكانت حريصة عليهم جدا، خاصة ابنها جيوسيبي. ولهذا فإن دخول إيطاليا للحرب العالمية الثانية كان بمثابة الكابوس بالنسبة لها، خصوصا بعد أن انتشرت إشاعات عن نية موسوليني باستدعاء جميع الشباب للخدمة العسكرية الإجبارية، وكان ذلك بمثابة ناقوس الخطر للسيدة ليوناردو، التي وجدت أن الوقت قد حان لتقديم أضحية بشرية للشياطين من أجل إنقاذ ولدها المحبوب من الموت. وقد حرصت على اختيار ضحاياها بعناية كبيرة من بين النسوة المترددات عليها، وكانت فوستينا سيتي هي خيارها الأول. وقد كانت فوستينا المسكينة تبحث عن زوجا، فوعدتها ليوناردو بأن تزوجها شابا غنيا ووسيم مقابل أن تعطيها جميع مدخراتها ولا تخبر أحدا عن هذا الأمر، وأن تأتي إليها فجرا. وبالفعل جاءت وقامت بتخديرها ثم قتلتها، وقامت بتقطيع جسدها ووضعته في قدر صناعة الصابون على النار مع 7 كيلوغرامات من الصودا، وصنعت من جسمها صابونا بشريا. الضحية الثانية كانت امرأة تدعى فرانشيسكا، وأغرتها ليوناردو بتدبير وظيفة لها كمعلمة في بياتشينزا بشمال إيطاليا، وأقنعتها بألا تخبر أحدا عن الوظيفة الجديدة، وذلك دفعا للحسد والعين الشريرة، وطلبت منها أن تأتي إلى منزلها فجرا. وطبعا كان ذلك آخر مشوارا في حياة السيدة فرانشيسكا، إذ لم يراها أحدا بعد ذلك، وكان مصيرها مثل الضحية السابقة. أما الضحية الثالثة فقد كانت مغنية مشهورة تدعى فيرجينيا، لكن بعد أن تقدمت في السن قلت شهرتها، فقامت ليوناردو بخداعها زاعمة أنها سوف تساعدها أن تعمل سكرتيرة في مسرح كبير، فانتهى بها المطاف إلى قدر الصابون.
وبعد اختفاء السيدة فيرجينيا قدمت شقيقة زوجها بلاغا بذلك، وأقرت في البلاغ أن آخر مرة شاهدتها فيها كانت تدخل بيت ليوناردا. فحاولت ليوناردا أن تراوغ، لكن الشرطة كشفت كذبها بسرعة، وقد قامت الشرطة بتهديدها بأنها سوف تخطف ابنها جيوسيبي إن لم تقل الحقيقة. انهارت السيدة ليوناردا سريعا واعترفت بكل شيء، كيف صنعت من ضحاياها الصابون، وكيف أضافت الدم إلى الحليب والشيكولاتة في صنع الكعك. ولكن ما لم تستطع الشرطة تصديقه هو كيف لامرأة بهذا العمر والحجم أن تقطع جثة بشرية في 12 دقيقة فقط، وأن لا يشعر بذلك أبنائها الموجودين معها في نفس المنزل. محاكمة ليوناردا شغلت الرأي العام الإيطالي بأسره، وطغت أخبارها لفترة على أخبار المعارك المحتدمة في جبهات القتال، ودافعت عن نفسها أمام المحكمة بأنها فعلت كل ذلك بسبب أمها التي كانت تظهر دوما في كوابيسها وتهددها بأخذ المزيد من أطفالها ما لم تحصل على دماء جديدة. ولم تقتنع المحكمة بهذه الحجج، وشك المدعي العام في أن تكون ارتكبت جرائمها لوحدها، متهما ابنها الأكبر بمساعدتها، لكن المحكمة لم تجد أي دليل يدينه فأطلقت سراحه. أما ليوناردا فقد نالت حكما بالسجن لمدة 33 عاما، 3 أعوام تقضيها في مصحة الأمراض العقلية، و30 عاما أخرى في السجن. وماتت السيدة ليوناردا وحيدة عام 1970، ودفنت في مقابر الفقراء والمشردين، ولا أحد طالب بجثتها، ولم يحضر دفنها أحد. Qui nel manicomio giudiziario di Aversa, il più antico e famoso d'Italia, vivono uomini e donne che la società giudica doppiamente pericolosi, perché delinquenti e perché folli. Vittima della superstizione, spinta da un morboso ed aberrante amore materno, Leonarda Cianciulli ha ucciso. Credeva così di placare gli spiriti maligni che dovevano, secondo la profezia di una fattucchiera, ucciderle i figli. La legge mi ha condannato, e che mi importa della sua condanna? 30 anni l'ergastolo e la fucilazione, ma che mi interessa a me? 17 figli. Ah, cari miei, se anche a voi moriranno 13 figli, non solo faresti ciò che ho fatto io. Una madre solo può comprendermi, la legge mai. Forse la scienza mi ha compreso. استنونا في قصة جديدة من وي.